بونجور لي زامي، السلام عليكم الاخوان. غدا ان شاء الله عندنا لو كينتي بلس ا دوفيل. بروميير كورس ريونيون 1، الكورسه الاولى في ريونيون 1 فيغ 13h55 مع الوحده و55 دقيقه، جوج الى 5 دقائق. المسافه هي 1900 متر، 1900 متر. توجور لا بيست اون سابل فيبري، دائما يجري في الرمله. هذه كلاس 2 ريفيرونس زائد 18 زائد 18 ونص بليس 18 بليس 18.5 هي لا ريفيرونس، سي لا ريفيرونس دو لا كورس. 50,000 اورو. دائما هاد المقبره ديال لي فافوري، لا سيميتيير دي فافوري. نمشيو نشوفو هنا لي ديفيلي دي بارتون. On commence par le numéro 1, Chastelay. Chastelay, avec Maxime Guyon. خسر آخر كورسة ديالو في التيران في 70,000 أورو، 8e. Il s'est classé 8e في آخر كورس. Dans sa dernière course, il était favori. كانت عنده لا كورد 1، كان مزيان في السباق، غادي بيصايق بيهم، تجا داك لافاغ الموجة في الفينيش اللي دخلو. دونك دابا عنده لا كورد 9، سي بون. Pas de problème avec le poids. Je le vois un coup sûr dans le quintet. C'est un coup sûr, c'est le numéro 1. Maintenant, le numéro 2. On passe au numéro 2. Donc, le numéro 1 dans la sélection. رقم 1 نحتفظوا به في la sélection. عندنا رقم 2 quatrième de la course référence. Déjà, 5e, premier, n'a jamais déçu في هذا الباركور. هذا ما كيخسرش في الباركور. Donc le 2 ندخلوه في الباز. Le 1 et le 2 la base de la course. الواحد والجوج الخوت الباز الكورسة كما تشوفوا هنايا. رقم 2 كاتريام في آخر كورسة 70,000 أورو. ديجا هنايا بروميي في 44,000 أورو، تروازيام في 40,000 أورو، et toujours à Deauville. 5e 56,000 أورو. هذا parmi les 5 toujours dans les quintés à Deauville. On garde très haut le numéro 2. نحتفظوا به دائما، ما كيخسرش هذا في الكينتيات في دوفيل في تيران الرمله. هذا التيران هذا بالذات ديال 1900 متر. عندنا رقم 3 غويا سينيورا افيك كليمون غيترون. هذا لونترينمون ديال يان باربورو. يان باربورو ما كيتكلمش مع الصحافه، ما كيعطيش لي زافي ديالو. هذا من شهر 8 ما جراش مي. فاش كتكون عنده لا رونتري ديما كيكون واجد. هذه اون افير دامبرسيون اي بور موا جو لو فوا كوم اوتسايدر. انا كنشوفو كاوتسايدر. هذا غيمشي توكار، دونك غنحتفظوا به في لا سيليكسيون. اون غارد دو لا سيليكسيون لو نيميرو 3 نحتفظوا به في لا سيليكسيون. عندنا النيميرو 4 اميدراس. اميدراس افيك كريستوف سوميو، راكب على سوميو. هذا الى كوري 3 كينتي، 12e 9e 3e، كورسه وحده عنده 3e. 7e à Chantilly sur 2200 avec Christophe Sommillon. Pourquoi pas. هذا le numéro 4 نحتفظوا به كذلك كمثال في la sélection. On garde dans la sélection. عندنا رقم 5 شول اوف تايم. هذا اخر كورسه ديالو دار فيها نون بارتون، اخر كورسه ما جراش فيها نون بارتون. غالونجي زادوه في المسافه، جي با غاردي، انا ما احتفظتش به، عنده كاين شكوك محيطه به. نمشيو للرقم 6 جي با غاردي نيميرو 5. sa dernière course était non partant. هايباري. هايباري 3e في كينتي بلس في اخر كورسه، جا هو الثالث في اخر كورسه في الغازون. ديجا 3e في 1900 في الباركور. ما عندوش ان ريوسيت كبيره في هاد التيران هذا، ولكن غنحتفظوا به في لا سيليكسيون. اون غارد اوسي نيميرو 6 دون لا سيليكسيون.
عندنا رقم 7 كونت روستوف. هذا ديجا غانيون à Chantilly, 7e في الباركور. عنده une rentrée du mois 6. Quant au quart, une affaire d'impression. Vous pouvez le jouer si vous voulez. إلا بغيتو تلعبوه لعبوه. عندنا رقم 8 فيسيل دي هولاي. هادي كتبلاصا كتر ما كتربح. هاد العودة دو سيزون كتبلاصا كتر ما كتربح. هادي لونطرينمون ديال يان باربورو هي ورقم 3 رقم 3 ورقم 8 بجوجهم هنا. دونك ديجا 3e دوزيام 3e دوزيام توجور هنا توجور سيغ سو باركور. دائما في هاد الباركور اخر كورسه ديالها دارت 11e قبل منها دارت 4e في الباركور. غادي نحتفظوا برقم 8 في لا سيليكسيون. On garde dans la sélection le numéro 8. Maintenant, Bobby d'argent, le numéro 9. Avec Michael Forrest, l'entraînement de Jean-Pierre Gauvin. Déjà, très très bien sur le parcours des deux villes. Déjà 4e, 6e, premier d'un quintet plus, 3e d'un autre quintet plus. Donc, on garde le numéro 9 dans la sélection. احتفظوا برقم 9 في لا سيليكسيون. عندنا رقم 10 بوسيو افيك سيلفيان رويس. déjà bien corrigé sur la PSF. Elle peut être là mais j'ai pas gardé. يمكن له يتبلاصا انا ما احتفظتش به. عندنا رقم 11 نيروكاس عنده 3 سنين. ديجا غانيون في الباركور في شهر 8. في شهر 8 ربح في هاد التيران هذا مع نيبالي ورقم 15. دونك اون غارد هذا راه جا غانيون سور لو باركور او موا دو 8 او موا 8 اون نوت. في شهر 8 راه كان جا غانيون. هذا عاود ديال غرافار عنده جوج العودان. عنده رقم 7 ورقم 11. J'ai gardé le 11 dans ma sélection. احتفظت بال 11 في لا سيليكسيون. مازال يتبروغريس هاد العود هذا. On garde le 11 dans la sélection. نمشيو رقم 12 avec Tio Bachelot. ما عندوش ريفيرونس في الباركور. جي با غاردي. هذا ديال غوفان خدينا رقم 9 ديالو. ما يمكنش ناخذ رقم 12. خدينا عود واحد. عندنا هنا انوغيرال هاد العود هذا لونطرينمون المون راكب على برشلونه. هذا كان كيجري في الالمان جا سميتو الفرنسا كيجري في الغازون. كورسه وحده اللي جا العاشر في التيران بري هابط. هذا شوفال دي تيران لوغ. هذا عاود ديال التيران لوغ انا ما احتفظتش به جي با غاردي. عندنا رقم 14 سوبر سونيك افيك بونواست. غانيو دان ريكلامي سور لو باركور. Gagnant d'un handicap sur le parcours. Une affaire d'impression. J'ai pas gardé. أنا ما احتفظتش به. كتبقى مسألة ديال affaire d'impression. هنا عندنا رقم 15. رقم 15 deuxième d'un quintet plus de 55 000 euros. 7e dernièrement 70,000 euros. On garde le numéro 15 très haut dans la sélection. نحتفظوا به في la sélection. وعندنا رقم 16 non partant. Le numéro 16 et non partant. Donc voilà mes amis. On a fini notre sélection. نمشيو نشوفوا هنا شنو عندنا. دعمونا بلي لايك الاخوه. Merci de bien nous faire les likes s'il vous plaît. On a la base. Mes 4 chevaux de base. Le 9, le 2, le 1 et le 15. عندي 4 الخيول الاولى هما الباز عندي د لا كورس اللي هما 9 الجوج الواحد وال15 حتى لهنا. هاد 4 الخيول هما لا باز اللي عندي د لا كورس. اللي يجي من بعد منهم لي شوفو qui vient derrière. On a le 4, le 8, le 3, le 11 et le 6. العودان اللي غادي نجيو من بعد هاد 4 الخيول د الباز هما 4 8 3
11 و 6. Donc mes amis غتمشيو les commentaires. Mes amis, vous allez aux commentaires, vous trouvez la sélection complète écrite. الخوت تهبطوا les commentaires, ديروا les commentaires وراكم غادي تلقاو la sélection bleu jeu في les commentaires. كنتمنى لكم حد سعيد. Bonne chance à tous et à demain.